سلام الله عليكم اخواتي العزيزات، مرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله غادي نشارك معكم هذا ال confiture هذا ديال الرمان. Confiture كيجي في صراحة الله واعر بزاف من يد حماتي العزيزة تبارك الله عليها، كديروا واعر ما نقولش لكم، والله ما كنشبعوا منه فاش كتصايبوا. كيجي القوام ديالو زوين، وهو صراحة الله كيشد الوقت شوية، ولكن النتيجة كتكون كتنسيك في داك الوقت اللي ضيعتي فيه. بالنسبة كاينين شي بنات ملي كتقول لهم confiture صوبي الرمان كتقول لك واش انا غادي نشد لي اليد في التنقية وهذا. بالنسبة للتنقيه ديالو فراها ساهله بزاف، غير كتفرقي الرمانه هكذا على زوج وتحليها شوية، وكتبقى تضرب عليها تضرب بداك الخشبة ولا معلقه ولا، وكيهبط داك الحبات ديالو كاملين، فما كتحتاجيش معاه صعوبة في التنقية الصراحة. هي هنا تبارك الله عليها راه نقات واحد 9 الكيلو، ما دوزتش فيهم بزاف حتى كانت نقاتهم. وبالنسبة ملي كيكون هذا الرمان هذا كيصدق لك هذا الحميمر هذا، كيجي اللون ديال ال confiture كيجي احمر واعر، كيجي حتى اللوين ديالو زوين. وبالنسبة ملي كيصدق داك الرمان الحبات ديالو بويض كيجي شي شوية، هو المذاق كيجي نفسه بحال بحال، غير كيجي شي شوية اللون ديالو شوية غامق، كيجي بحال عاطي ال marron. هنا هانتوما كتشوفوا الكمية شحال عطاتها، عمرات لها طنجره الضغط. هانتوما كتشوفوا كيفاش عمراتها ودارت فيها فقط كاس واحد ديال الماء، يعني الماء ما كتضيفلوش بزاف لانه هو كامل تبارك الله ماء. هانتوما كتبركوا على الحبة كطير كاملة ماء، فكدير هي كاس ديال الماء وكتخليه كيغلي واحد 10 دقائق حتى لربع ساعة هكذا. 10 دقائق كنظن كافيه لانه هو الحبات ديالو دغيا غادي يطيبوا. منين كيغلي داك 10 دقائق او ربع ساعة كتقبطوا كتطحنوا هنايا في هاد الطحانه هذه ديال اليد. علاش ما تطحنيش في ال Moulinex؟ لان غادي تطحنوا حتى العظام ديالو. هي كدوزو غير في هذه ديال اليد باش كيهبط غير كتهبط داك اللحيمه ديالو داك الميها، والعظيمات كيبقاو هنايا كيتصفاو. خصك غير تعطيه الخاطر صافي، كدوزيه هنا راه كيدوز بسهولة، كدوزي داك الكمية كاملة. انت هي دابا بالنسبة دارت كمية كثيرة، بامكانك انت ديري داك 3 كيلو 4 كيلو حتى 5 كيلو، يعني كمية قليله. وغادي الا بغيتي زعما هي شوية. بالنسبة 3 كيلو كتعطيك داك القريعه الكبيرة ديال ال confiture، 3 كيلو ديال الرمان كتعطيك داك القرعة الكبيرة ديال ال confiture. وبالنسبة للسنيده بحال دابا الا درتي 3 كيلو ما غديريش بزاف ديال السكر سنيده، كديري داك ربع كيلو او نصف كيلو قل شوية، هي ربع كيلو كنظن راه كافي في 3 كيلو ديال الرمان، لانه هو تبارك الله حلو بزاف زايد الحلاوة فيه، فمن الاحسن ما كديريلوش سكر بزاف. من بعد ما طحناتو في داك الطحانه ديال اليد كتعاود تصفية هنا، لان الا هبطوا شي شوية ديال البذور ديالو في هذا في ال confiture من الاحسن نتفاداوهم نزولوهم. كدير هاد الصفايه هذه شبكة كيكونوا العيون ديالها شوية صغارين على داك الحبات ديال الزريعه، و même temps كيكونوا ما كتكونش رقيقه بزاف العيون ديالها باش ما تهبطلكش غير الماء، كيهبط كلشي داك اللحيمه وداك الميها ديالو وكيبقاو غير البذور. ها نتوما كيفاش كتصفية، تبقى تبرك عليه بهاد ال spatule وهما كيهبط اللب ديالو كيبقى غير البذور. صافي كتصفية هكذايا في الشبيكه حتى صافي كيبقاو غير كتبقى الزريعه وكيهبط الشيء الاخر. ها نتوما كيفاش بقات غير الزريعه ما بقى فيها والو. ها نتوما هنا هي حيت 9 الكيلو دارت ديال الرمان، دارت فيه فقط كيلو ديال السكر سنيده، كيلو دارت ديال السكر سنيده. ها هو كيبان لكم هنا راه شوية خفيف، ها نتوما كيبان خفيف، ولكن راه ملي كيدار على العافية صافي كيبدا يشرب بشوية بشوية وكيتقال. غير خصو شي شوية د الوقت، انا قلت لكم هو صراحة خصو شوية د الوقت، ولكن الصراحة النتيجة كتنسيك في داك الوقت اللي ضيعتي فيه صراحة الله. هنا فاش كيبدا يغلي، فاش دارت فيه سنيده ودارتو يغلي، كيبدا يطلق هاد الكشكوشه هادي، كتبدا تزولها، كتزول هاد الكشكوشه اللي طلعت هنايا. ها نتوما كيفاش كتلاحظوا ان اللون بدا شي شوية كيعطي الحموره، واخا كتشعلي عليه العافية شوية مجهده ما عليش، ما تخافيش منه لانه هو خفيف فراه ما كيلصقش، غير ساعة ساعة دوزي فيه يديك، ما كتبقايش شاده فيه يديك، ما كتزوليش يديك، لا واخا كاع كتمشي شوية وكترجعي مرة مرة كترجعي له دوزي فيه يديك هكذايا باش ما هي باش داك السكر سنيده ما يتقعدش وتلصق لك لتحت. ها هو هنا بدا كيعقد. تقريبا واحد ساعة لا ربع هكذا كيكون واجد. ها هو بدا كيتقال هنايا، بدا كيبان القوام ديالو الاخير. ما كتحتاجي له لا نكهات ولا حتى شي حاجة، كيجي تبارك الله المذاق ديالو زويون بزاف. والله بصراحة انا كيعجبني على اي confiture ديال اي فاكهة كنفضلو هو، ملي كيكون الموسم ديالو صراحة كنديروه غير هو، كيعجبنا بزاف. ها هو صافي بدا كيتقال. هانتوما كتشوفوا كيفاش الكمية كانت كبيرة وكيفاش قلالت، لانه هو تبارك الله كله نصومه. ها هي هنا كتعمرو في القريعات، صافي راه وجد. واخا كتشوفيه هكذا شوية دابا كيبان خفيف، ملي كتكبو راه غير حيت سخون، ملي كيبرد راه كيعقد وكيجي واعر. هي كتعمر في القريعات. انا قلت لكم هاد القرعة هذه الكبيرة 3 كيلو ديال الرمان كتعطيك هاد القريعه هذه، يعني راه ما كطيحش غالية نهائيا. الا شريتي حتى كاع ل4 دراهم الكيلو، فما كديريش فيه سنيده بزاف، السكر ما كيحتاج حتى شي حاجة اخرى، فكتعطيك هاد القريعه هذه راه بالنسبة زوينة ولذيذ، ودايراه في الدار بدون مواد حافظه، بدون منكهات، يعني طبيعي. فانا صراحة الله كنفضلو هكذايا في الدار. حتى حماتي تبارك الله عليها في اي موسم كدير اي فاكهة، ما كتحتاجش تشري من برا. هنا القريعات فاش عمراتهم كنقلبوهم هكذايا، ما حدو كيكون سخون كتقلبي هكذا القريعات، غير مجرد انك يعني الا كنتي غادي تطولي بها فكتعقم وكتسد مزيان. اما بالنسبة حنا تبارك الله علينا راه ما كيجلسناش. هانتوما كتشوفوا القوام ديالو كيفاش جا واللوين جا ما شاء الله، والله الا كيجي الصراحة واعر ما تشبعيش منه. هانتوما جربوا ردوا عليا الا تبارك الله الا حداكيتو وانتو صوبتوه، ردوا عليا في commentaire كيفاش جاكم، وراه كيعطي كمية زوينة. وشكرا لكم، دمتم في رعاية الله والى اللقاء.